السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد لا كوموند هذه اللي وصلتني من لا مارك ديال ايسونس كوزميتيك. هاد السيده كاينه في اكادير، كومونديت عندها واحد الباك ديال شي زيوت هكا ديال الشعر. ملي وصلتني اليوم قلت علاش ما نشاركهاش معكم. حلوها بالنسبه للباك كاينين فيها 3 ديال الزيوت، يعني نفس الزيت هادو بثلاثه، ومعاهم هذه ديال الشعر. هذه هكا اللي كدير مساج في الشعر، يعني ملي كديري الزيوت كديري بها مساج هكا باش الدوره الدمويه في الراس مزيان. ومعاها هاد مقطر زهره البرتقال، نتوما كيجي بهذا الشكل هذا ماشي زيت، مقطر زهره البرتقال ماشي زيت ديال زهره البرتقال. بالنسبه لهاد الزيت البنات كنت سمعت عليها بزاف، وكنت شفت واحد اليوتيوبرز دارتها كديرها لبنتها لشعرها، وتبارك الله شعرها طوال. انا بغيتها سيرتو على قبل اسيد، حيت عندها الشعر ديالها خفيف. دابا تقريبا راه عندها عامين ونص تقريبا، ويعني من الزياده ديالها ما عمرني زعما ما حسنت ليها شعرها ولا شي حاجه والو. شعرها صغير ما بغاش يطول ليها صافي، وقلت علاش ما نجربش لها هاد الزيت هادي ديال الشعر هكا. نتوما الشكل ديالها كيفاش كتجي، كتجي شويه ثقيله. الشكل ديالها كيفاش داير، كتجي شويه صغيره. قلت غادي نجربها لها ان شاء الله الا لاقت ليها. بالنسبه للريحه ديالها غزاله، يلا دابا شميتها. الا لاقت لها ان شاء الله غادي نعاود نشاركها معكم، غادي نعاود ندوي لكم عليها ان شاء الله. وما انا كنت شفت الناس بزاف كيهضروا على هاد لا مارك هادي صافي، وقلت علاش لا اللي ما نجربوهاش الاسيل نديرها حتى انا معاها ان شاء الله. بالنسبه لهاد الزيت البنات كدير هاد القرعه هادي فيها 100 مل، هانتوما كما كيبان لكم هنا فيها 100 مل، كدير 250 درهم، يعني قرعه وحده كدير 250 درهم. ولكن هاد الايام دايره بروموسيون كتاخدي جوج، يعني جوج ديال هاد الزيوت هادو ب 500 درهم، وكيعطيك معاها قرعه اخرى يعني حتى هي نفس العبار 100 مل، وكيعطوك معاها هادي كما قلت لكم ديال الدوره الدمويه. هانتوما الشكل ديالها كيفاش داير، ومعاها هاد المقطر ديال زهره البرتقال. يعني هادو كيكونوا غراتوي كيف ما قلت لكم، كتخلصوا جوج ب 500 درهم، ومعاهم هادو كاملين فابور، يعني هادو كاملين كيكونوا فابور. المهم انا ان شاء الله غادي نجربها، غادي نجرب هاد الزيت ان شاء الله. ولا لاقت لي هذا اكيد ما غنعاود ان شاء الله ندير لكم شي فيديو ندوي لكم عليها ان شاء الله. قالت لي السيده اللي خديته من عندها ان النتائج ديالو كتبان تقريبا من بعد شهرين، يعني من بعد شهرين ديال الاستعمال. انا غادي نجربه ان شاء الله ويكون خير. بالنسبه لهذا الزيت هذا كيقولوا ليه الزيت المقوي من ايسونس، اللي هو 100% طبيعي، اللي مكون غير من اعشاب طبيعيه وزيوت نباتيه اللي كيطولوا الشعر وكيحدوا هكا من التساقط. كاين زيت الخروع وزيت الحلبه، زيت لافوكا، زيت الكوك ولا جوز الهند، زيت الالويفيرا، زيت الخزامه، زيت اللوز المر، وزيت اللوز الحلو، زيت الورد، وزيت الثومه. وكيف ما قلت لكم كيتكون حتى من اعشاب طبيعيه بحال القرنفل، الحنه، الورد، الخزامه، الريحان. وهاد الاعشاب راه غنيه عن التعريف. شوفوا غير الشعر ديال الناس زمان كيف كان، ما شاء الله كانوا مهلين فيه غير بالخلطات الطبيعيه وصافي. هنا كنقرا لكم المكونات اللي هما كاتبين في الكرتونه ديالته. كيف ما كنعرفوا الزيوت الطبيعيه عندهم منافع كتير بالنسبه للشعر وبالنسبه للبشره، يعني عندهم منافع صراحه زويونين. بحال مثلا زيت الخروع فراه هو غني بالمعادن والفيتامين او. عندنا زيت الحلبه اللي فيه البروتين اللي كيجدد الخلايا ديال فروه الراس. عندنا زيت لافوكا كيساهم في الترطيب وكيقوي هكا الشعر. عندنا زيت الكوكو اللي كيساهم في الترطيب ديال الشعر وكيحد من التساقط وكيقضي على القشره. زيت الالويفيرا اللي كيحسن الدوره الدمويه في الراس يحمي هكا من التساقط ومن القشره حتى هو. عندنا زيت الخزامه اللي كيعزز نمو الشعر.
زيت اللوز الحلو اللي كيرطب الشعر وكينميه، عندنا زيت اللوز المر اللي كيطول الشعر وكيقضي على التقصف، كاين زيت الورد اللي كيغذي الشعر وكيقويه، وزيت الثومه اللي كتغذي حتى هي الشعر من الجذور وكتحارب القشره وكتمنع التساقط. يعني هادو هما 10 الزيوت اللي كتكون منها هاد الزيت هذا، زياده على داك الاعشاب اللي ذكرت معكم في الاول. وصراحه حتى الريحه ديالو زوينه، كنتمنى من الله ان شاء الله يعطيني شي نتيجه. وهنا البنات عندي مقطر زهره البرتقال اللي كيجي بهذا الشكل هذا، فيه 80 مل. هو البنات راه ماشي زيت، يعني هو راه ماء زهره البرتقال مقطر. قريت عليه في الانترنت، عنده فوائد غزاله، منها تنظيف البشره والتطهير ديالها، تهدئه الجلد، كيرجع النضاره للبشره اللي كتكون شاحبه، كيحقق التوازن بالنسبه للبشره، كيرطبها وكيكافح الشيخوخه، كيهدن البشره من بعد ما كتعرض لاشعه الشمس، كيسرع النمو ديال الاظافر، كيرطب الشعر وكيقويه وكيعطيه اللمعان. واخر حاجه كاينه في هذا الباك هي هذه الاداه هذه اللي كتحرك الدوره الدمويه في الراس، كتسمح للاكسجين باش يدخل للخلايا الداخليه، وهذا الشيء اللي كيساعد في المعالجه ديال تساقط الشعر وكيسرع النمو ديالو. هنا البنات هذه راه ما كولابوراسيون ما حتى شي حاجه، انا قسما بالله خلصت زعما هذا الشيء بفلوسي، والسيده اصلا ما عارفانيش راه انا دايره يوتيوب. صافي هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم ان شاء الله، وإلا عجبكم كيف ما كنقول لكم ديما ما تنسونيش من لايك ديالكم واشتركوا في القناه الى اول مره كتشوفوها، ضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديال القناه. ويلا خليتكم على خير حتى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.